الشيعة وأسئلة بلا جواب. لا يوجد كتاب الصحيح، بل لا يوجد في المذهب الجعفري كتاب مفتى به فضلا عن كتاب الصحيح. وهذا نقص في المذهب. ليه نقص؟ لماذا نقص؟ لأنه مذهب لم يكتمل. لا، أنا وجهت هذا السؤال في إيران في جمع من علماء الشيعة والسنة عجزوا عن الجواب، وإلى الآن أنتم تقولون الجواب. لماذا كل المذاهب الإسلامية لهم كتاب مفتى به وأنتم لا يوجد كتاب مفتى به؟ لأن المذهب سياسي، لأن المذهب مذهب سياسي يريد أن من المقلدين أن يرتبطوا بالشيخ المرجع حتى يدفعوا له الخمس. هذا هو السبب. ولذا إلى الآن بعد 1000 عام لا يوجد كتاب مفتى به. هذا دليل نفس المذهب، ولكن أنا أريد خلي متدخل وهو ما يرد عليه. هذا دليل جهله. ثانيا حتى مذهب الجعفري ليس مذهب سيدنا علي، مذهب الإمام جعفر الصادق كما يدعون، ولكن هذا المذهب ليس له سند. طرحت هذا السؤال العميق الذي هو لا يفهمه، طرحته في إيران، أن كل مذهب من المذاهب الإسلامية والشيعة مطلوبون أن يسألوا هذا السؤال لمراجعهم. لماذا كل المذاهب الإسلامية لها كتب مفتى بها؟ على سبيل المثال مذهب الحنفي لها كتب مفتى بها، كتاب التعبير ثلاثة مفتى بها، مذهب الشافعي نفس الشيء، مذهب الحنبلي نفس الشيء. وطرحت هذا السؤال في إيران لم يستطيعوا أن يردوا عليه، جاوبوا بتفصيل سفسطة وفلسفة. تضحك على جهالة. الآن تتكلم هو يقول أنا اتبعت المذهب الجعفري لأنه يتبع سيدنا علي. أولا هذا المذهب مذهب الإمام جعفر الصادق، مذهب يعني ما تذهب إليه، يعني ما تجتهد فيه. أي نعم. إذا علي ترك الخلافة حتى لا يترك الاجتهاد. علي ترك الخلاف، قال تتبع سنة الشيخين، قال اتبع كتاب وسنة وما اجتهد. الحمد لله. اني لا اترك الاجتهاد، اسكت انا بعدين سيدنا علي رضي الله تعالى عنه، سيدنا علي رضي الله تعالى عنه لم يكن له مذهب بهذا المعنى الموجود. المذاهب ابتدعت بعد ذلك، ليس الأصل في إن قيل أنه بايع مكرها فأنا أسأل، هل سمى أبناءه بأسماء الصحابة مكرها أيضا؟ هل تعلمون أن أبا بكر ابن علي قتل مع الحسين في كربلاء؟ هل تعلمون أن عمر ابن علي قتل مع الحسين في كربلاء؟ لماذا لا يذكر هذان في حفلات عاشوراء؟ لماذا؟ الثانية. أما الثالثة وبسرعة، فصرف أداة النداء يا لغير الله تعالى ماذا يسمى؟ عندما أقول يا حسين ورحم الله الحسين ورضي عنه لو كان يملك من أمر نفسه شيئا أو للآخرين أكان يرفع طفلته الرضيعة في كربلاء ويقول للقوم نحن عطشى نريد الماء؟ أما كان يغيث أهله وعترته في ذلك الوقت؟ صرف أداة النداء يا لغير الله تعالى، أين سيما التوحيد في هذا الأمر؟ أريد جوابا، ولكن مع عدم اللجوء للتقية لو سمحتم. وهذا كل ما لدي، وشكرا. السؤال الثاني لو سمحت. تفضل. أنا صراحة لا يعني جاهل بالفرق بين الشيعة كسني، لكن أعتبر نفسي جاهل. لكن رأيت في قناة المنار الفضائية حفل تخريج لمقاتلي حزب الله، كانوا يقسمون قسم التخرج ويقولون اقسموا بالله العظيم، اقسموا بالخميني، اقسموا بالخامنئي، اقسموا بالمهدي، اقسموا بفلان الى اخر القسم. هذا يعتبر شرك عظيم بالله، هذا يعتبر شرك عظيم بالله. ماذا يسمى هذا عند الشيعة؟ هذا ما اريد ان اعرفه. شكرا. يقول انا انتقد الامام علي رضي الله عنه. هذا الرافضي الذي يطعن في أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يريد أن يلبس على الناس أني أطعن في علي رضي الله عنه وأرضاه، ويقول في كتابه كشف الجاني أو في غيره أني طعنت في علي رضي الله عنه وأرضاه، فليرينا ما طعنت فيه في علي إن كان صادقا. أنا لي شريط اسمه، ليس من باب الدعاية كما يدعو لكتبه، لي شريط اسمه آل البيت ليرجع إليه من شاءه، موجود في غرف الانترنت، موجود في الانترنت على الصفحات. نحن نقول أن بعد رسول الله صلى الله عليه وآله لم تحدث شورى قط، وإنما حدث تجمع صغير في سقيفة
والسقيفة تعني شنو معنى السقيفة؟ أيوة. السقيفة تجمع صغير من ما معنى شورى؟ يا أخي خلينا شورى فكانوا ستة ولم يحضر معهم سلمان ولا أبو ذر ولا المقداد ولا فلان ولا بني هاشم ولا العباس ولا بني كل هؤلاء لم يحضروا، باقي كله حضروا. كل المسلمين لم يحضروا الذين حضروا في الجنازة، باقي أبدا. جنازة رسول الله تترك هكذا ويجتمع المهاجرين في مكان آخر. لماذا ترك جنازة خميني وانتخب خامنئي؟ لماذا تقيس الحسين خميني برسول الله صلى الله عليه وسلم؟ لا، لأنه واقع الأمر، هذا واقع الأمر، واقع المسلمين. أكمل. نعم. ثم هناك الإمام علي هذا كما قال حج على معاوية. بس نقطة مهمة أو نزيدك حاجة. الإمام علي لما كان يغسل رسول الله صلى الله عليه وسلم وكفن ويدفن فيه، الجماعة كانوا مشتغلين. بس اسمعني يعني، ولا خلي كل المشاهدين. لا نسمع. الإمام علي عليه السلام كان مشغولا برسول الله بتجهيزه وتكفينه والصلاة عليه ودفنه. كان الجماعة الأصحاب في السقيفة يبايعون يختارون خليفة. طيب هل حصل هذا؟ لا بس الحجة هل حصل هذا بعد وفاة الإمام الخميني في إيران بالضبط أم لا؟ دخلني الإمام الخميني. لا دائما تضبيط تعيين قائم بأمر السلطة والمرجعية أمر مهم ومقدم على الاهتمام بالميت. حتى أن الإمام الخميني حينما توفي آية الله العظام في إيران طوال اختاروا المرشد ورتبوا أمور الدولة قبل أن يتفرغوا لجنازته. فهل عندك اعتراض على هذا؟ مشوا الجنازة ولا مشوا اختاروا للمرشد اللي جاي اللي بعده؟ يا حبيبي هذا موضوع ثاني. أنا ما يهمني في الإيرانيين ولا في ما يهمني كتاب الله وسنة رسوله. هذا كل بحث ما ندخلش فيه. الله يهديك يا سلاش. خليني أنا من غير هذا يتموا فيه أني إيران ورايا. خلي نزيد نتكلم على الخميني. لا انتقد إيران. لا ما ننتقد. لا ننتقد ولا نمدح. أنا كتاب الله وسنة نبيه هم وأهل البيت هم اللي نخدم. أنت لحظة بس اسمعني. لا أنا أديك وقتك. الإمام علي أنا أديك وقتك. لا أديك وقتك. خليه يكمل. أديك وقتك. الحجة هذه. أديك وقتك.